البدن اللي يعطيها. مين هو فيهم؟ وين هو فيهم؟ فهمتني، احنا عندنا اربع هرمونات منهم، فهمتني، هرمون نتاع الحب. لا، ما كاينينش عندنا ثلاثة أربعة الهرمونات، عندنا أكثر من أربعة. عندنا اكثر ما فهمتني، الاربعة اللي لاهين فهمتني بال هما ثلاثة ماشي أربعة. لا، اربعة بنت الناس، عندك الدوبامين. ولا الدوبامين، la sérotonine، l'endorphine. عاودهم جربي، خلينا نسمعهم انا عندك. شنو هم les quatre hormones اللي يعملوا؟ La dopamine، la sérotonine، l'endorphine. والله تنطق فيهم غالطين. ال dopamine، la sérotonine. ايه. l'ocytocine. هذاك الشيء اللي يقول لك. وعندك حاجة اسمها l'ocytocine وعندك l'endorphine. الدوبامين يجي من ال quotidien de vie، l'endorphine يجي فهمتني من l'activité physique. المخ، ايش قلتي؟ ايش قلتي؟ l'endorphine. ايه. اللي تجي فهمتني من l'activité physique، وعندك السيروتونين اللي تخرج. ترى l'adrénaline، هذيك l'adrénaline. ايش، شنو اسمها؟ l'adrénaline. الادرينالين اسمها الساعه. عندك الادرينالين وعندك النورا ادرينالين اللي يخرجوا من les médulles surrénales او sinon فهمتني نقولوا les glandes surrénales. والادرينالين هي فهمتني بعد à force باش تطلع، باش فهمتني باش تتحول، تعمل la transformation باش تولي الدوبامين. والهرمون نتاع الحب اسمها l'ocytocine. وتحكي على السيروتونين، تخرج 80% من l'estomac و20% من ال système nerveux central. ايه باهي، كمل لنا مالا، خلي تتكلم انت فهمتني مادامك. كنت قلتيهم. لا، كمل مادامك انت تخدم في هذا الحاجة دي وفهمتني وتوعي في الناس، وعينا، هاني قاعد نسمع فيك، زيديني علما. لا، هو انا ما فتحاش ال live في التوعية الجنسية اليوم. يا بعيد عليك الضربة ذي، فهمت؟ هكا جربي اربع وردة تلفوني ها. كيفاش؟ ما بعيدة، الاسم الثاني ماهوش تحسك فهمتي تجيب فيه بالمشاهدة وكا هو. ايش تقول اخي؟ انت حتى les hormones تنطق فيهم بالغلط راهو سماهم. كيفاش تنطق فيهم؟ قلتهم انا بالعربيه، ما قلتهمش لك انايا بالفرنسي. انت قلت ثما trois hormones واني قلت لك فما اربعة اللي يعملوا l'équilibre hormonal. هما ثلاثة يا اخي، ثلاثه. وين ثلاثة؟ زيدنا واحده، ما تجيش تزيد واحده. كيفاش ما تزيدش واحده؟ كيفاش؟ هذه منين تعلمتها انت هذه؟ فهمتني، عندك تو جوجل ولا عندك؟ انتم يا لطيف، انتم هاد الذكوريين تاع العرب، الحاجة الوحيدة اللي كتعرفوه هي الشخصنه. انت وين الشخصنه؟ انت تنطق انت. دابا طالع مع المراة. لا، les hormones اربعه. وجايبتي زعما دير ليها des questions.